كان يا مكان في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابي جليل يدعى عروة بن الزبير بن العوام، أحد العشر المبشرين بالجنة. أمه ذات النطاقين أسماء بنت أبي بكر الصديق، وخالته عائشة رضي الله عنها زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم. كان من خيرة التابعين، تربى في بيت كريم، كان فقيها وعالما وحافظا لكتاب الله. كان يقرأ كل يوم ربع القرآن في المصحف ويقوم به في الليل، فقد أنار القرآن بصيرته، وكان يكثر من الصيام. كان يصوم الدهر كله إلا يوم الفطر ويوم النحر. وفي يوم طلب الخليفة الوليد بن عبد الملك عروة بن الزبير لزيارته في دمشق، وفي الطريق بوادي القرى أصيبت قدمه بمرض الأكلة، فأخذ المرض يشتد عليه حتى تقرحت قدمه وساء حالها. فدعا له الخليفة الوليد الأطباء، فلما رأوها قالوا له بأن الحل الوحيد هو قطعها قبل أن يسري المرض إلى الرجل كلها، أو لربما ينتشر المرض في كل جسمه. فوافق عروة على قطعها. اجتمع الأطباء على عروة وقالوا له أن يشرب شراب أشبه بالمخدر أو يشرب الخمر حتى يغيب وعيك، فلا تحس بالألم عندما ننشرها بالمنشار. فلم يرضى أن يشرب لهم الشراب لأنه محرم، فقال لهم إن كنتم فاعلين فافعلوا ذلك وأنا في الصلاة، فإني لا أحس بذلك. وما إن قام إلى الصلاة واستغرق فيها حتى قام الأطباء بنشر ساقه فبتروها. فلما أنهى صلاته عزاه الوليد في رجله، فقال عروة: اللهم لك الحمد، كان لي أطراف 4 فأخذت واحدا، وإن كنت أخذت فقد أبقيت، وإن كنت قد ابتليت فلا طالما عافيت، فلك الحمد على ما حدث وعلى ما عافيت. اللهم إني لم أمشي بها إلى سوء أو معصية قط. وحدث في تلك الليلة التي قطعت فيه ساقه أن جاءه خبر وفاة ابنه. عندما دخل إلى الإسطبل رفسته فرسه فمات، فجاء المعزون إلى أبيه فعزوه في رجله وابنه. فقال عروة: اللهم لك الحمد، كان لي أطراف 4 فأخذت واحدا وأبقيت 3، وكان لي 7 أبناء أخذت واحدا وبقي 6، فلئن كنت ابتليت فلطالما عافيت، وإن كنت قد أخذت فلطالما أعطيت، فلك الحمد. رجع عروة إلى المدينة وترك دمشق، فبدأ يعود نفسه على السير متوكئا على عصاه. ومرت الأيام، وفي تلك السنة جاء وفد من بني عبس إلى الخليفة، وفيهم شيخ ضرير، فسأله الوليد عن عينه، فقال له: بت ليلة في واد، وليس في ذلك الواد أغنى مني ولا أكثر مني مالا وعيالا، فأتانا السيل بالليل فذهب بكل ما لدي من أهل وولد ومال، غير صبي مولود وبعير، فكان البعير صعبا، فلما هرب لحقت به، فلم أبتعد كثيرا حتى سمعت صراخ ابني، فإذا برأسه في فم الثعلب، ولم أستطع إنقاذه، فلحقت بالبعير لأحبسه، فضربني برجله على وجهي فحطمه وأعمى بصري. فقال الوليد: انطلقوا به إلى عروة ليعلم أن في الناس من هو أعظم منه بلاء. العبرة أخي المسلم، أختي المسلمة، الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان. فرغم الابتلاء الذي لا يتحمله أي بشر، لكن عروة بن الزبير رضي بقضاء الله وقدره، ولم يسئ الظن بالله، ولم يتزلزل إيمانه، بل تشبث بالدين. فقال عبد الملك بن مروان: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى عروة بن الزبير. عافانا الله وإياكم من كل سوء، وجعلنا ممن يرضى بقضاء الله.